زين شكو تسوي جريمة براسك المصلبخ؟ ومن يودونا للسجن من يفيدنا راسك المصلبخ؟ فقط استمتعي بالمنظر. يا منظر، منظر قصتك. قابلتك في مكتبة الكلية، ماذا كنت تدرسين؟ أريد أصير طبيبة بيطرية وأعالجك. إذا أنت تحبين الحيوانات. إي وكلش أحبك. إنها حديقة جميلة يا أبي. بس غير المفروض ماخذنا للمول. سيارتك هاي شنو هاي، صابغها بويه لو بنتلايت؟ هاي بيش اخذتيها بالاقساط؟ تاكل بخدك؟ بخدك تاكل؟ انا بس اريد اسالك سؤال، هسه انت بيدك شايل فخذ وذني فخذين، منين نجي هذا الفخذ؟ ديك لا صار فخذين جريتي والفخاذه بعدهن، ادري هاي دجاجتكم عندها 4 فخاذ. عادي امشي بابا علاس ما يعلسنا، ما طول بابا علاس احنا باما. معقولة قصة حقيقية شباب؟ وين الحكومة؟ وين الدولة؟ وين الشرطة؟ وين الحمام؟ تعال شرب مي عطشانة. قر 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 قر. okay شربنا مي. شغل الدش والعاب العاب، خلينا نغسل. yes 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 yes. حاليا هي بالحمام. أوه، مريم ماكو، ما تبين بالمراية. المطور مال اللعبة ما له خلق يسوي انعكاسها بالمراية. حسيت وجهك مو راحة. لا تصرخي والا ساقتلك. وماذا تفعل؟ ماذا تفعل؟ ليس لدي شيء لك، ارجوك فقط قل لي ماذا تريد.